خمسة حاجات يخليوك تنجح في الحاجة اللي تعمل فيها، والاخرانية هي المهمة. نبداو بالاولى، الوقت. لازم تعرف تستغل وقتك، يا نهارك تستغله في حاجة تنفعك وتقدم بيك، ولا باش تقعد كيما انت والوقت قاعد يجري بيك. ثانية وما لازمكش تعملها، هي كونه تحب تعمل برشا حاجات فرد وقت. فما ناس يبداو عندهم برشا افكار وبرشا حاجات يحبوا يتعلموهم، كي يبداو في التطبيق يوليو كل حاجة يبداو فيها وما يكملوهاش. هذا علاش من المستحسن من الاول ركز في حاجة برك، بعد تعدى لغيرها. ثالثة غلطة ويعملوا فيها برشا ناس، كيف الانسان يحط objectif بعيد ياسر على الواقع. باهي كيف الانسان ديما يطمح ويوصل لبعيد، اما ينجم يعمل من الاول فترة ويجرب فيها ويبني على حسب التجربة هذه les objectifs نتاعو. وتو الحاجة الرابعة اللي يصعب عليه باش ينجح، هو الانسان اللي يحب كل شيء من غير حتى غلطه. باهي كيف تحب تعمل حاجة على قاعده، اما فما ناس توصل لمرحلة تقول لك يا نعمل حاجة ما فماش منها يا ما نعملش. وتو الخامسة واللي هي مهمة برشا، واللي هي الاصحاب. ما تنساش اللي دايرين بيك هما اللي باش ياثروا عليك. اختار صحاب وناس دايرين بيك يشجعوك على الحاجة اللي تعمل فيها، وتنجم تنفعهم وتستنفع منهم.